هذا الاتفاق اللي تم التوقيع ديالو اليوم تحت رئاسة السيد رئيس الحكومة هو تيحل واحد العدد ديال المشاكل فيما يخص لا زيادة في الأجور اللي هي تم الاتفاق على 1500 درهم شهريا كزيادة للأجور لكل الموظفين ديال القطاع. وفي نفس الوقت كانت أيضا واحد العدد ديال الملفات فئوية اللي هي كانت مطروحة لعدة سنوات واللي تم الحل ديالها ووضع حلول ديالها. هذه محطة جد مهمة لأنها غتساعد أولا باش تخلق واحد الجو إيجابي داخل القطاع، ونتمناو غتساعد أيضا باش الاستئناف الدراسة ديال التلاميذ والاستجابة مع أيضا الانتظارات ديال الأسر وضمانا للزمن المدرسي ديال التلاميذ. ونتمناو أيضا بأنها غتفتح أيضا أفق جد مهمة لتسريع الإصلاح داخل المنظومة. والآن حنا عندنا تجارب اللي هي تتبين بأن كاين أثر إيجابي اللي يكون تعبئة ديال كل الأطراف، ومن طبيعة الحال لا هيئة التدريس ولا هيئة الأطر الإدارية تتلعب واحد الدور جد إيجابي في مواكبة هذا الإصلاح.